السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ كي درتو شويه؟ اموركم هانيه؟ جيتكم اليوم ان شاء الله بحول الله غادي ندير اللحم بالبرقوق ان شاء الله، وغادي تبقاو معنا المقادير ديالنا. وشكرا لكم بزاف وتحية لكم، ما تنساوناش من اللايكات، الله يجازيكم بخير وشكرا لكم بزاف. ان شاء الله بحول الله غنبداو الاقامه اللي تندير هنايا المعلقه. المهم نتوما كندير الاقامة ديال اللحم، ها هي كتشوفوها. كندير سكينجبير، كندير الملحه. دابا كندير دقه بدقة باش كان اللي بغا يدخل المشاهدين وبغاو يشوفوا يلقاو الاقامة ديال البرقوق. هانتوما كتشوفوا، سمحوا لي انا ساكنة والشرجم من الزنقة راه كيتسمع كلشي ديال الزنقه، عييت ما نخوي زعما الزنقة باش عاد نقدر ندير هذا الفيديو، ولكن ما عندي ما ندير. هانتوما ديال الملوي غادي ندير كاس ديال الزيت، نص رومية ونص بلديه. انتم كتشوفوا درت نص كاس هكا ونص كاس هكا، بلديه والروميه. دابا ملي كنرون هاد القامة هادي السمينه تاع ما غنردها طيب، عاد كندير شوية ديال السمن، راه كافيه من درت كاس ديال الزيت، نص كاس بلديه ونص كاس رومية. انا خصي هاد كندير هاد الضمات هادو كيجيو بنينين في الماكلة ديال جوج ديال الضمات، هما نتوما كتشوفوها هنايا كيجيو شوية بنينين في الماكلة هادو. دابا غادي نورد هكايا اللحم مزيان هكايا، نخليه باش يشرب ديك ما كان باقي في الثلج. نتوما كتشوفوا باقي في الثلج، ما بغاش كاع يتحرق من قبيلة وانا حاطاه ما بغاش يتحل. دابا ندير في الطنجره هكا نخليه يترخف وردو يطيب. هانتوما شوفوا كيفاش عملتو دابا. هانتوما نخليه واحد شوية نديرها في الطنجره وغادي نخليه حتى يترخف شي شوية وتشرب ديك المرقه هاد الشرموله تتشرب في اللحم مزيان، فهمتي، حيت باقي مثلج. وغادي نخليه شوية وعاد نردو ان شاء الله يطيب. وانتم تبقاو معنا ان شاء الله حتى الاخر. هانتوما تشوفوا، هانتوما باقي فيه بالشحيمه ديالو، باقي في كلشي، باقي بارد. هانتوما تبقاو معنا الخوت. دابا انا غندير في الطاوه ديالو، الطاوه درتها كبيرة باش يجي اللحم يجي مفور، يجي طيب ويجي زوين. هانتوما ديما مسكين باقي ما كانش هاد البنات اليوم باقيين صغار، باقيين ما عارفينش يدخلوا ويشوفوا الفيديو. مرحبا بهم وكنطلب لهم التوفيق ان شاء الله. هانتوما راكم خوتنا وحبابنا، ما تنسوناش من اللايكات، الله يسهل عليكم. ام يزيد طلعوا على هاد القناة، الله يسهل عليكم، ولكن المشاهدين يعاونوني الله يسهل عليهم باللايكات، وشكرا لهم بزاف. دابا نخوي هاد المريقه هادي. كاين شوية د الماء. هاد تتشهي هاد الاقامة هادي كتشهي. دابا دايرة البصله كنديرها في الثلاجة، نحطها في الثلاجة. دابا انا كنجبدها، كنديرها فوق منها شي شويه، ندير غير جوج بصلات، هادي كندير. هانتوما كتشوفوا. وتبارك الله عليكم الخوت، وما تنسوناش من اللايكات. شكرا لكم وتحية لكم، وانا ديما معكم ام يزيد، وشكرا لكم وما تنساونيش من اللايك، وباقيين معنا ان شاء الله تنبداو حتى الاخير. هانتوما كتشوفوا كيف كيطيب البرقوق، تا كيتغرى نيت مزيان حتى كيتعسل. تبارك الله عليكم الخوت. المهم هانتوما كتشوفوا كيما طاب، قال داك الطاب ديال المروزيه. كاين كيقول المروزيه، واش تيقول اللحم البرقوق ديال العراسات ولا واش كيقول؟ نتوما مال الخير الخوت. نتوما كتشوفوا، ما تنساوناش ب commentaire، الله يسهل عليكم. ما بغاش يتهرس ليا قاصح. تبارك الله. خاف ما لكم الخوت، دابا غير شوية تيقولوا لي البنات في الكومونتيرات انا داكشي اللي كندير. خاف ما يعطيكم الخوت. دابا عندي هنا شوية ديال الجلجلان، وهانتوما خوتي كل واحد كيدير شي على قد القياس ديالو. وصلان بي انا داكشي على قد الحال ديالنا، على قد الاستطاعة ديالنا كنديروه. وتبارك الله عليكم، ما شاء الله عليكم، الله يخطيكم علينا الخوت، الله يحفظكم، الله يسهل على كل واحد، الله يخلف عليكم اخوتي. وما تنساونا بشي commentaire زوين، الله يسهل عليكم، الله يحفظكم. تبارك الله كي جا كيمثل، تبارك الله غزال، واحد المريقه جات ما شاء الله. وتبارك الله عليكم اخوتي، وسمحوا لي راه بغيت اللي حاملات هي تسمح ليا. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، كنتمنى لكم تديروا ان شاء الله j'aime، شي commentaire يكون زوين بحالكم. وشكرا لكم. ديري واحد بريد داساي ما نقول لكمش. تبارك الله، السلام عليكم، وخليتكم على خير.